السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية إلى جميع المشاهدين والمتابعين الأعزاء. بالبداية أدعوكم الاشتراك بالقناة والإعجاب بهذا المقطع. عندنا هذا غسالة سامسونج مثل ما تشوفوه قدامكم، نعاني من مشكلة ما تنزل ماي بالحوض. طبعا بالبداية اكو هذا، أنا فتحت القبق وراح أشوفكم الطريقة. هنا موجودات تقريبا 5 براغي، فوق 4 و2 جوا، يعني 6. عندنا هنا عندنا مكانهن انا فتحتهن، اللي هو مكان الماي، دخول الماي. طبعا جدا سهل فتحهن. فتحتهن للسهولة على مود التصوير. مكانهن بهالشكل. هنا راح تكون فيشة بكل ملف. هذا نعتبره ملف، هذا اللي يشوفه قدامك. رجعتنا مكانهن على مود اوضح لك الصورة. جدا سهل. وهذه موجودة مثل ما شوف قدامك، هذا فيش، كل واحد بفيشته واتجاهه. هذا الملف، هذا الواحد، الثاني نفس الشيء. تحتهن قلت لك للسهولة. هذا الملف اللي ضارب مثل ما شوف قدامك مفطور، يعني انت تشوفهن تقدر تفحصهن. اذا عندك 110 كهرباء او اوفو، بس يفضل بال110. او تشوفه اذا مفطور الملف، يعني هذا ضارب ما يوصل. اذا واحد عطل بيهن ما تشتغل الدائرة. وتتأكد من، طبعا اكو فلاتر هذا موجود، الفلتر يكون جدا وسخ وسهل فتحه. تجيب بلايس وتسحبه سحب ينفتح مثل ما شوف هذا قدامك. هذا المشبك اللي هو فلتر، هنا مكانه. هذا يتوسخ لان كثرة املاح وماي، تعرف الماي مالتنا، فهذا كون تنظفه قبل لا ترجع تشده. هو هذا السبب يعني يعطل الملف. راح ننظفهن وراح نرجعهن مكانهن ان شاء الله. وراح نتابع خطوة بخطوة طريقة ربطهن وتغيير هذا الملف. طبعا التركيب مالته جدا سهل. هذا الدفعة شوية لجوا وتنزله يرجع بمكانه. هذه سكة موجودة، يعني ما يقبل غلط ابد، ما يقبل غلط. وتتأكد من اتجاه الفيشة اللي راح تربط بيه، تربطه نفسه. لان راح نرجعهن بمكانهن وراح نربط ان شاء الله، ونرجع نشغل الغسالة ونشوف ان شاء الله تنحل الطريقة. طبعا هذا يعني احد اسباب عدم نزول الماء بالحوض مال الغسالة. والسبب الثاني اللي هو الكارت، بس اني استبعد الكارت لان اكو حماية يخلون ذني الملفات اللي هن موجودة متوفرات بكثرة مكان، يعني محلات التصليح. هذا جدا سهل فتحه. تقدر هنا تفتحه بدر نفيس، يعني مثل ما تشوف هاي قدامك. هنا بس مجرد تحركه يمنى ويسرى وتسحبه بيدك لفوق يطلع. سهل استخدامه، يعني استبداله جدا سهل، مو صعب، ما تواجه صعوبة. بس تتأكد من اتجاهه، يعني اتجاه الفيشة اقصد. مجرد تخليه وتضغطه لجوا يرجع يعني يركب بمكانه يقعد. هذا مثل ما تشوف قدامك، هذا الفطر، يعني هذا عاطل. يعني اذا ما عندك جهاز فحص تشوف بعينك هن مبينات. العاطل مبين مكسور. راح نرجع نشكلهن ان شاء الله مكانهن. واسف يعني لان اصور بايد واربط، فراح ارجع اربطهن وارجع اشغلهن. ويعني ما يحتاج لهن فشي، مثل ما قلت لك تحطهن مكانه وتضغط لجوه ينزل. يعني لازم تربط الصوندة هذه السوداء قبل لا ترجعهن مكانهن للسهولة. وموجود هذا القفيص، تستخدم بلايس على مود ترجع تركبه. راح نربطهن ان شاء الله ونرجع نشغلهن. نرجع الفيش مكانهن ونرجع الماي. هسه ربطناهن تمام، ورجعنا الفيش مكانهن. وهذا ربطنا الماي الحار والبارد، او تربط بس بارد، هاي انت بكيفك. راح نشغل ان شاء الله. تختار اول 3
تقول له ستارت بدء. طبعا تاخذ لها فرة فرتين على ما يعني توزن الملابس. بعدها راح ينزل الماي بالحوض. هنا تقدر تختار. هسه نزل الماي مثل ما تشوف قدامك. اشتغلت الغسالة وحلينا المشكلة. تحياتي لكم ومع السلامة.